السلام عليكم، معكم لبنى من قناة نافذتي. كنرحب بكم من جديد ونتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بالنسبه للناس اللي عاد اكتشفوا القناه ديالي فكنتمنى يشجعوني بالاشتراك والضغط على لايك الى عجبتكم لا فيديو، وما تنساوش تضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد. هذا النهار غادي نحضر لكم وصفه ديال البسبوسه بالكريمه، اللي هي وصفه ناجحه بمقادير بسيطه وطريقه سهله، فتبعوا معايا. غادي نحتاج كاس ديال الزيت، 2 كيسان ديال السميده، كاس الا ربع ديال السكر سنيده، 7 غرام ديال لافاني و7 غرام ديال الخميره يعني ان ساشي، 2 بيضات، ثم كاس ديال الياغورت طبيعي وبدون سكر، مبشور حامضه. اما المرحله ديال التحضير في خلاط كهربائي غادي نوضع المكونات اللي ذكرت من قبل ما عدا السميده والخميره. من بعد ما يوجد الخليط نوضعوه في جبانيه ونضيف عليه المكونين بجوج اللي بقاو. نخلط كل شيء مطرب يدوي، نوضعوه في قالب ديال الحلوى. انا فرشت ورق ديال الطهي، ولا ما كانش متوفر ممكن الدهن بالزبده والسميده رقيقه. نشعل الفرن على 170 درجه، ثم نوضع فيه الحلوى ديالي. من بعد 20 دقيقه تقريبا نقلبها واش طابت. كنستعن بالسكين الى خرج ناشف يعني راها طابت. ودابا غادي نشعل العافيه من الفوق باش تحمر. ندوز لتحضير السيرو او الشراب اللي غادي نسقي به البسبوسه. في كاسرونه غادي نوضع كاس ديال الماء، كاس ديال السكر وحامضه مقسومه على 2. نوضعو على النار ونحرك شويه بشويه حتى يعقد ويصبح على هذا الشكل او هاد لا تكستور. نقسم البسبوسه على نصفين، ونسقيهم بجوج بالسيرو اللي حضرت. كما لاحظتوا السيرو ما وضعتوش كله، درت غير القياس اللي غادي يسقي لي البسبوسه، وانتم عينكم ميزانكم. غادي نخلي الكل على جانب ونحضر الكريمه بالمكونات التاليه: كاس ديال الحليب، كاس ديال الياغورت، ملعقه ونصف مايزينا، نصف كاس سكر. نوضع كل شيء على النار مع تحريك مستمر، وخاصو يعطي شكل متجانس كما كتشوفوا على الشاشه وما يتكونوش حبيبات. مجرد ما يتم الاعداد ديالو غادي نوضعو على البسبوسه محدو باقي سخون، ونوضع عليه الطرف الثاني. من بعد غادي ناخذ اللوز وافيلي نحمرو في مقلاة، نوضعو على جانب حتى يبرد. ناخذ ملعقه ديال المربى او كونفيتور ندفيه شويه وندهن به الوجه ديال البسبوسه. نذكر ان منين يكمل التحضير ديالها نوضعها في الثلاجه على الاقل 4 ديال الساعات. وكاخر مرحله تزيين غادي نوضع اللوز اللي حمرت، فممكن استعمال بيستاش ولا الكوكو مثلا. غادي نقطع الجوانب ديال البسبوسه ونخليكم مع التقديم النهائي
اللي غادي يكون على نغمات الطرب الأندلسي الأصيل. نتمنى هذه الحلقة تكون نالت الإعجاب ديالكم. تحياتي لكم فينما كنتم، وإلى الحلقة المقبلة إن شاء الله.